صباح الخير. هنا صبحنا اليوم مع العصافير تاوعنا، راهم يعوموا، هاني درت لهم يدوشوا. شوفوا هم يدوشوا كي عاد الشمس. اليوم خرجتهم حطيتهم هنا في الطاقة. هذاك ال orange ذكر، شوفوا كيفاه راه يدوش. شوفوا، قلت نبدل لكم شوية من المطبخ، نروحوا شوية للعصافير تاوعنا. كاش نهار نروحوا les plantes تاوعنا اللي غرسناهم نشوفوهم. شوفوها هام يتهاوشوا، كل واحد باغي يدوش وحده. نزيد لهم الماء. شوفوا منظر رائع. ها هو يدوش. شوفوا كي عاد الشمس اليوم، كي يدوشوا هما زوج هذوك ال couple هذيك نحي ونرجع لهذه. وراهي مسكينه، ها هي وين وحدها. هذه هاي بنت هذوك، نرجع لهذيك تدوش. هاهي شوفوا الشمس تاع اليوم شحال مليحة. ها هو وين الجو تاعي انايا، ها هو. اول فيديو فيه حاجة خاطيه طبخ، حاجة تخص الطبيعة، تخص العصافير. هاي دخلت، هاي تذوق الماء بشوية، تكبو على روحها باش تدوش. ها هي وين، شوفوا هاي تدوش. هذه بنت هذوك وعندها عام درك. شوفوا ها هي وين تعوم، تدوش غير بشوية. عندي مده ما درت لهمش يدوشوا. الايامات هذو اللي فاتوا كان بارد الحال، اليوم كي عاد سخون الحال هاني خرجتهم. كون نخرجهم نقي لهم les cages تاعهم و les buvettes تاعهم وحوايجهم، ومن بعد نعلقهم في الشمس. شوفوا هاي تدوش، شوفوا الماء كيفاه بارد. شوفوا تدوش تشمخ روحها ومن بعد تنفض روحها. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو تاع اليوم. درك نخرجهم نقي لهم وندير لهم. ها وين منظر مليح مع الصباح العصافير. ما تنساوش j'aime للفيديو، اشتراك للقناة، تفعلوا الجرس باه يوصلكم الجديد، وربي يحفظكم. وهذا اول فيديو تاعي خارج نطاق الطبخ، خارج من الكوزينة. ها شوفوا ما تنساونيش، اول واحد يشوف الفيديو تاعي يدعمني باشتراك.